من الشعر حكمة. أطلي ثورة الشعب من العليا من الغيب ومن ملكوتنا الرحب على وطني أعيديها، على وطني أعيديها بشارات أغاريدا وأفنان. فقد شابت نواصينا وفاض الدمع في الأحداق يكوينا، وضاع العمر في الحسرة لطول المحنة الكبرى. أطلي واهدري فينا وألقي في أراضينا بذور العنف والغضب على الباغي لكي يهوي على الأرض، على الباغي لكي يهوي على الأرض. ظلام الحقد مطروحا وما صنع، فبعض الزيف من بعض ويهدم عرش طاغية وتطفأ حوله الأوهام لا يبقى إلى غده. وينأى عن مرابعنا سحاب الظلم والكذب، وينهار ظلام الليل كارثة مدمرة على من عششوا فينا وزادوا من مآسينا وسامونا، أذاقونا كؤوس الظلم مترعة. فنكرانا وأحقادا منوعة جرعنا الهم لم نبقي بكأس زماننا قطرة. فمن كيد إلى كيد ومن حقد إلى حقد، أطلي ثورة الشعب، أطلي من كوى الغيب. كما يتفجر البركان إعصارا يزيل الظلم والغمة، فلا يبقي ولا يذر لنحيا في غد رغدي ونبصر حولنا الدنيا. أضيئي في عوالمنا وجلي موعد القدر، وسدي باب آهات وأوصاب وآلام، وصب النار منصهرة على الأوغاد والأنجاس والكفرة، ودكي طغمة الباغي وارديها على الأعقاب منهزمة ومندحرة، أعيديها لتبسم أرضنا حرة وتزهو قبة الصخرة، ويلبس شامنا تاجا وثوبا لائقا فيه سماء ترسل الغيد وأرض تبدع الخضرة بأمر الله بارينا. أعيديها فإن قلوبنا احترقت بنار الشوق واضطامت، جوانحنا مؤججة قلوب الصحب يا ثورة لك الأيام منتظرة. أطلي في مدى عيني أدعية وأسئلة، أنادي الله بارينا، أنادي الله يا ربي من القلب نداء يملأ الأرجاء والأصقاع قاطبة. أما من موجة تأتي على الباغين بالموت فتطحنهم وتطوي بعدها الظلمة، أناجي الشام عملاقا يرد الكيد أضعافا مضاعفة، أناجي الشام عملاقا يرد الكيد أضعافا مضاعفة، ويهدم ما بنى الفجر وتحرق ناره الأقزام مؤذنة بفجر قادم فينا وفيضا من مآنينا. يذيب الليل في دوامة النور ليعلو صرح أمتنا على الإيمان والتقوى،
يخاطب أمة كبرى ويسكب لحنه حرا ويملأ أرضنا خيرا ويسحق دونها الكفرى ويرسل للورى بشرى. لقد عدنا إلى الدنيا رجالا في سواعدهم تضيء عوالم أخرى. من الشعر حكمة.